اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا على اللهم صل على سيدنا مولانا رسول الله وعلى ال سيدنا مولانا رسول الله গাউস কুতু আসবেন যত এ ধরা মদের মুরশি দোনার সানে সলত পেশ করেন সবাই সলি জিমুষ্মেলনে হাজির মোরা আশা লব ونصلي على رسوله الكريم وعلى سيدنا شيخنا مرشدنا العظيم عليه السلام وعلى أهل بيته الكريم عليهم السلام بسم الله الرحمن الرحيم ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم ستة أشهر على مشهور الأقوال المرضية توفي بالمدينة المنورة الشريفة حضرت ذبيح الله المكرم أبوه صلى الله عليه وسلم وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على الراجح تسعة أشهر قمريه وان للزمان ان ينجلي عنه صداه حضرت سيده نساء العالمين امه صلى الله عليه وسلم ليله مولده حضرت ام البشر عليها السلام وحضرت ام ذبيح الله الاولى والثانيه عليهما السلام وحضرت ربة كريم الله عليها السلام وحضرت ام روح الله عليها السلام في نسوة من الحظيرة القدسية وأخذها المخاط فولدت سيد المرسلين إمام المرسلين خاتم النبيين. والنور المجسم حبيب الله صلى الله عليه وسلم نور يتلقى سنا صلى الله نبي الله السلام عليكم يا حبيب الله، صلى الله عليكم، صلى الله عليكم يا رسول وسلم عليكم يا حبيب الله وسلم عليكم يا غوث Mamdu Hazrat Murshid Qibla Alayhi Salam O Nar Doru Do Salam Nin Hazrat Ummul Umam Alayhi Salam O Nar Salam Nin Hazrat Ahle Bayt Sharif Alayhi Salam O Nadir Gulam Mura Muhtaj apnaadir Assalamu alaikum ya Rasulullah Assalamu alaikum ya Nabi Allah